বলেন أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بس وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر لله تكبير لله تكبير ما شاء الله وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة وما
وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. الله أكبر، لله تكبير، لله تكبير. يا سلام، سلم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء. ما شاء الله، الله أكبر، الله أكبر، جميل. بارك الله في حياتك. ما شاء الله. نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ما شاء الله. يتبوأ منها حيث يشاء. ما شاء الله. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء.
جميل. بارك الله في حياتك. ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. ما شاء الله. الله أكبر. الله أكبر. خلق الإنسان علمه البيان. الله. ما شاء الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. الله. والسماء رفعها ووضع الميزان. الله. الله. بارك الله في حياتك يا عزيز. جميل يا عزيز. الرحمن علم القرآن. خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. माशाअल्लाह। आपका नाम जीशान हनीफ, जीशान का माना शान वाला और आपकी तिलावत शान वाला है। माशाअल्लाह। अल्लाहु अकबर। ما شاء الله. والأرض وضعها للأنام. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والأرض وضعها للأنام. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان
فبأي آلاء ربكما تكذبان ما شاء الله. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان لله تكبير, لله تكبيর. আবার আওয়াজে বলতে হবে, আওয়াজে হবে না, আবার বলি লিল্লাহি তাকবীর. بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب الله. ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب الله. في جيدها حبل من مسد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد الله أكبر. لله تكبير, لله تكبير. ما أحسن تلاوتك وأجمل تلاوتك. صدق الله العظيم